تاع الاخر اختو صغيرة. على بالك احنا في الدار كنا نشوف، بعد ولاو كاع يعرفوا football، يما خواتات ولاو كاع football كاع. هذيك كنت عند بنتي، ما كنتش même pas هنا في الدار، كنت عند بنتي. كانوا يشوفوا في les matchs خواتاتو، وانايا كنت في البيت، انا ما حبيتش، قلت لها هذه la finale ما نشوف ما والو. كي نسمع يعيطون ندير هكذا ودني باش ما نسمعش واش راهم دوق خسروا دوق، c'était vraiment. يما واش دير؟ تقعد في chambre تغلق عليها حتى يخلص الماتش، ربح ولا خسر حتى يخلص الماتش باش تخرج. هذيك الضربة حنا كي تبليسه، اختي كي شافت هذيك la scène تبانيكات، وانا بديت نقول لها ما كاين والو، واش بيك ما كاين والو، ها وليك هاو يمشي داوه يمشي، لو كان كاش ما صرالو كان طاح رفدوه في ال brancard. انا شوية هكذا نشوفو نترقبو نعسو في يما، ندخلو عندها ما كاين والو، ça va ما سمعتش. عيطت لي حبيبتي، عيطت لي حبيبتي، قالت لي غالية مش شتي جمال؟ قلت لها واش بيه؟ قالت لي مضروب، ما ندخلو خواتاتو. اختو صغيرة في التلفزيون تخزر هكذا منا، يما ويسيلو الدم يا يما تبكي، اختو كبيرة تبكي ويما تبكي. نحيت لهم la prise قلت لهم خرجوا عليا. هذيك الدقيقة نضنا كاع نبكو، يعني الأم تبكي حنا نبكو، ما حبيناش يعني تلحقها l'information هذيك بهذيك الطريقة، mais الحمد لله. ومن بعد باش حتى شافتو، حتى تخلى علينا وشافتو باش ريحت. خواتاتو هادو قالوا لي لا لا خلاص عاود عاود ولا للسطاد. إيه تشوفي عاود ولا للسطاد. من بعد ربحوا وخرجنا كاع، c'était la joie totale. تريكو هذاك اللي فيه الدم وعنده في الدار، ما غلطنيش، c'est important، c'est important. علاش؟ parce que من بعد هو كي يشوف الدم هذاك تبليسه ويجوا صحابه سيريان جمال، هو يقول لهم والو والو، تزيد هذيك العزيمة. هذا شوف، هذا هو اللي فينا احنا الجزائريين، هذيك الحرارة تاع البلاد.